السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم جميعا. يا رب تكونوا بأحسن صحة وبأحسن حال. موضوعنا النهاردة إن لو أنت عندك مشاكل في الجهاز التنفسي كالسعال والربو والحساسية، وعايزة إنك تبتعدي تماما عن الأطباء والأدوية، وعايزة تعالجي نفسك بطريقة بسيطة ومبسطة، يبقى مفيش حل معانا غير هو الليمون. ناس كتير جدا من كتر ما بستخدم وصفات في الليمون او بعمل لليمون الليمون سألوني اشمعنى الليمون، يعني قلت لهم اصلا انا ببيعه، فبما اني ببيعه بيكون رخيص يعني وكده فاستفيد منه اكتر. فده كان عن سبيل المسحة يعني. ولكن الليمون يعتبر من الثمار اللي هي منتشرة في العالم كله. بتدخل في علاجات كتيرة، بتدخل في أدوية كتير. كمان بيعمل على ان هو مطهر، احنا بندخله في الأدوات المنزلية، في المطهرات المنزلية، وكمان مضاد حيوي. بيعزز المناعة في الجسم والصحة العامة بالشكل العام. كمان بنستفيد منه في الروائح العطرية، يعني لو احنا جينا حسبناها كده الليمون يعتبر كنز وفير ما نقدرش ان احنا نستغنى عنه. الناس اللي هتعرف قيمته فعلا ما هتقدرش انها تستغنى عنه. في الطب الحديث اكتشفوا ان احنا لو شمينا الليمون هيساعدنا على علاج كل اللي انا ذكرته، اللي هي مشاكل الجهاز الهضمي كالسعال والربو والحساسية. ليه بقى؟ لانه هو بينظف الرئتين. لما بتشميه بيدخل الزيت اللي بيخرج منه، بيخش من ممرات الهواء للرئتين، فبالتالي بينظفها، فما بنحصلش عندنا اي مشكلة. ما بيحصلش عندنا اي تعب. يعني بيساعد على تخفيف من ان احنا نبقى عندنا كحة مستمرة، الناس اللي عندها ضيق تنفس باستمرار، الناس اللي عندها توتر كمان. ايه هي الفوائد اللي احنا نستفادها مثلا من ريحة الليمون، او ازاي ان احنا اصلا هنقدر نشم ريحة الليمون؟ الفوائد اللي احنا هنستفادها من الليمون ان هو بشكل عام بيحسن الجهاز التنفسي. بيقلل الشعور بالتعب، يعني المغص والقيء وكده. كمان بيخفف من الالتهابات الشعبة الهوائية لأن بيخش طبعا الريحة عن طريق الممرات. الزيوت اللي هي بتخرج منه أو الريحة اللي بتخرج منه بنستفيد منها لو احنا قلنا استفادة غير طبية. يعني الريحة بتاعته بتطرد الدبان والناموس، بتطرد الحشرات بشكل عام. كمان بيدينا ريحة جميلة جدا جدا في الجو. بتخلينا كده حاسين ان احنا مزاجنا عالي وهادي ومروق. يعني ده شيء طبيعي، اي حد بيشم اي ريحة جميلة بتخش كده على الرئتين بيديكي كده شعور بارتياح نفسي. طب احنا الليمون ده هنستخدمه ازاي؟ هنجيب ليمونة ونقطعها الى 4 اجزاء، تمام، بالشكل ده، بالشكل ده. وبعد كده هنوزع كل ربع في كل ركن من الأوضة. غرفة النوم بتاعك أو غرفة المكتب مفيش أي مشكلة. الغرفة اللي انت بتنامي فيها، البيت كله بيجوز برضو انك تعملي الأمر ده. بتوزعيه في كل أنحاء الغرفة، يعني في كل زاوية. أي غرفة في الدنيا دي كلها بتتكون من 4 زوايا، هتحطي كل جزء في زاوية. هيعمل كل اللي انا قلت عليه. يعني لو حطيتي في الصالة، لو حطيتي في غرف الاطفال والنوم، لو حطيتي كمان على التواليتات، لو حطيتيه على المكتب وانت قاعدة بتشتغلي عادي جدا واستنشقت الريحة، الاستنشاق بتاعه جميل جدا، هتستفادي بكل اللي انا ذكرته. انا بفضل طبعا الليمون الاخضر، بس انا حاليا مش متاح عندي غير الليمون الاصفر. كمان اللي هيمشي على الوصفة دي هتكون وصفة بسيطة ومتبعة جميلة. لازم تحرصي ان كل ما ينشف ويدبل ترميه وتحطي قطعة تانية، يعني بتغيريه باستمرار لانه هينشف بسرعة. بتغيريه باستمرار علشان تقدري تحافظي على الريحة بتاعته اللي هي تقدر النهار طبعا تخلصك من كل حاجة. فوائده كتيرة جدا. فوائد عظيمة لمن لا يعرفها، ذكرت البسيط جدا منها علشان ما اكونش بتكلم كتير، لان في ناس بتنزعج تقولي دايما اختصري او قصري وحاجات كده مع بعض. فانا حبيت ان انا اخد لكم الفوائد مكملة بطريقة مبسطة. يا رب فيديو النهاردة يكون هادف، وانا بتمنى ان الكل يستخدمه، لان في حاجات كتير انا بتبعها بصفة شخصية وبمشي عليها، وان شاء الله في الايام القادمة
لو أحيانا وأحياكم المولى هقول لكم على كل الطرق البسيطة اللي أنا بتبعها معايا. يا رب الفيديو يكون عجبكم، ولو بيعجبكم وصفاتي بشكل عام ما تنسونيش باللايك وشير لكل الأصحاب، كمان الاشتراك في القناة مع تفعيل علامة الجرس. دمتم في حفظ الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.